هذا الحفل، وأحيي الجميع منكم وأبارك للصديق الوفي مطلق بن زيد الوراج، وأتمنى له حياة سعيدة. أنا الصراحة دائما يعني الأسباب ما تخفى على الجميع، ما أحب المشاركات في الأعراس، لكن مع مطلق استثناء، لأن مطلق صديق استثنائي، فكتبت لي 5 أبيات أرجو إني ما أنساها. يقول الشعر مهرة وازرق الحبر كرباج في كف خيال الطروق الموانيع، شاعر وشعره في جبين السما تاج، شاعر وشعره في جبين السما تاج، متربع بين النجوم المطاليع، شعره الوفاء الوفاء ظل وسياج، ما له وراء كسب الجماله مطاليع، ما له وراء كسب الجماله مطاميع، وتحيته عطره وبروادها عاج، يصدح بها في محفل عز ويذيع، في ليلة لبست حراير وذيبان طشت بشايها على حرب وسبيع. في ليلة لبست حراير وديباج طشت بشايرها على حرب وسبيع، قبايل خطت من المجد منهاج، وقع لها تاريخ الامجاد توقيع، دخيلها ما يلحق ضيم واحراج، وحريبها تكثر عليها المواجيع، ومبروك مبروك عرس مدلها الربع هداد، عز الصديق ان صار ظن المواضيع، مطلق على اسمه مطلق يدين وحجاج، تقبل عليها المدح والهان ونطيع، معرب الساسه سبيعي وفراج، ومعلي باسه على قمة الريع، من عرض دينه لا تغير، من عرض دينه ما تغير ولا انعاج، ولا خاب ظني في بعيدة وضريع، وانا قوية يا مسكات الامواج، والله ما في قوية ولا بيع. كفو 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 كفو.